اهلا وسهلا ومرحبا بجميع الطلبة اس ام بي سي 2. اليوم غادي نشتغلوا على تي دي في السيريا نيميرو 1 ديال الالكتروستاتيك. دونك لحقنا ليكزيرسيس 1.4 اوبيراتور دون ان repère cartésien un point M x y z est repère par le rayon vecteur est égal R est égal EM est égal à x au x plus y au y plus z au z et soit un champ scalaire v est égal à 1 sur R. Première question A. Calculer gradient A, divergent R sur R3, rotation R sur R3, grade de F et delta F. ثم غنمشيو للسؤال B. Vérifie la formule route de grade de V est égal à 0 ou divergent de grade de V est égal à delta V. Donc غادي نشتغلوا على السؤال الأول بعدا كاين هو calculer le gradient. Donc exercice 1.4. Donc غادنا غنكالكيليو gradient de R. كوا يتيغال لو gradient de R في كارتيزيان كنا شلناه في الكور. دونك هي لا dérivée partielle de R par rapport à X vecteur X plus la dérivée partielle de R par rapport à Y au Y plus la dérivée partielle par rapport Z au Z. هذا هو الجراديون. دونك غادي نعوضو. دونك اغا شناهو هو عطاونا هما x او x y او y بليس z او z. دونك لا ديريفي ديال ار هي ناخدو هذا هي x او x بليس y او y بليس z او z. غياخد معندنا بإسباس كبير هذا او x بليس x او x بليس y او y بليس z او z par rapport à y au y واحد الفيكتور انيتر بليس z او z. دونك غنديريفيو هاد الاول بارابور ا اكس، غنديريفيو الثاني بارابور ا y، غنديريفيو الثالث بارابور ا z. دونك غنديريفيو واحد غناخدو هذا. دونك نديريفيو هذا x او x بليس y او y بليس z او z. هذا في الوسط بارابور ا x بحيث ان y و z كونستون. دابا كندوي بارابور x. دونك اش غيعطينا؟ دونك لا ديريفي ديال دي x هي 1. دونك سي 1 فا لو فيكتور انيتير غيعطينا هي او x. دونك غادي ناخدو الموديل ديال هذا. شنو هو الموديل ديال الموديل ديال هذا شنو هو الراسين ديال x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري. لا ديريفي ديال هذا دونك الديريفي ديالو هو جوج هو ان دومي فوا 2x فوا x au carré plus y au carré plus z au carré 1 demi moins 1 لي تيغال غتمشي واحد جوج مع واحد جوج غتبقى لنا هنا x فوا عطانا x فوا هي x au carré plus y au carré plus z au carré 1 demi moins 1 هي moins 1 demi. دونك لا ميم شوز ديال y هي غطينا y عامل لي x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري موان زان دومي. كذلك z كذلك تا هو غيعطينا لا ميم شوز لا ميم كالكيل غير كل مرة واش كيكون. دونك غادي نجيو نعوضو هادشي غير واساخ. حنا دابا باقيين هنا. دونك غادي نجيو غراديون دو r est égal à كوا est égal à نعوضو كل حاجة بلاصتها هي x au carré plus y au carré plus z au carré moins 1 demi او x منساوش واحد الفيكتور بليس y عامل لي x au carré plus z او y au carré plus z au carré moins 1 demi او y بليس z عامل لي x carré plus y au carré plus z au carré عامل او لا بويسونس موان 1 دومي فوا واحد الفيكتور
او زد. فوالا دونك غادي نعملو بهذا، حيت لا ميم عندنا لا ميم. دونك هي اكس او كاري بليس ايكغيك او كاري بليس زد او كاري مان زاندومي عامل لي اكس او اكس بليس ايكغيك او ايكغيك بليس زد او زد. فهمتو ولا مفهمتوش؟ ودابا هذا شناهو؟ راه هو ار، وهذا هو الموديل ديال ار. دونك هي غتعطينا هي ار على ار. دونك غراديون دو ار est égal هاكا. اش عطاتنا؟ دونك عطاتنا هادي الفيكتور ار، وهذا سي موديل دو ار. دونك هي ار على ار، حتى هذا غنردو المقام غتولي ار على الراسينغ اكس او كاري بلس ايكغيك او كاري بلس زد او كاري. شنو هو الراسينغ اكس؟ هو موديل دو ار. دونك هو هذا ار متجهه على ار. دونك غنمشيو ديفيرجون دو ار. ديفيرجون de dr. Donc division de r est égale à la dérivée partielle de x par rapport à x plus la dérivée partielle de y par rapport à y plus la dérivée partielle de z par rapport à z. est égal هذا على هذا غيمشي، هذا غتولي 1 كذلك 1 بليس 1 اللي غتعطينا 3. donc divergent de r est égal 3. donc نمشيو اسيدي عليك divergent r cube elle est égale, donc il y a la dérivée partielle de x vecteur x au carré plus x y au carré plus z au carré 3 sur 2 à diviser par x dx plus la dérivée ديال y ديال x au carré plus y au carré plus z au carré. هادي راه كنا حسبنا ديجا، حنا حاسبينها هاي ولكن من زادت عندنا لي على بويسونس 3 هاي درنا على بويسونس 3 يعني بلاص ان دومي حنا درنا 3 حيت عندنا ار على بويسونس 3 باش تاخذوا الفكره. يعني خديتها من هنا ديريكتومون، خديتها من هنا، يعني هادي حساب هو ديال ار سور ار. هنا غادي نزيد 3 غنزيد هنا 3 فوالا تو سامبل. نكملوا الحساب ديريكت علاش ما نبقاوش نضيعوا الوقت. دي y بليس لا ديريف بارسيال دو z x au carré plus y au carré plus z au carré 3 sur 2 voilà moins هنا moins 2z dz. donc divergent r puissance r3 est égal. donc نديريفيو كل حاجه بوحدها. دونك انا غادي ناخذ واحد عمليه وحده غادي نطبق عليها وكل امور لا ميم شوز غادي تشابه. دونك غادي ناخذ مثلا ناخذ x عامل لي x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري موان 3 2 بريم est égal à quoi est égal سيدي عليك هي x هي نهودو غادي نديرو لي ديريف ديال الاول بليس حيت هنا عندنا سكالير. دونك غتولي هي واحد عامل لي x على بويسونس 2 بليس y على بويسونس 2 بليس z على بويسونس 2 موان 3 سير 2 بليس غنديريفيو الثانيه ونخليو الاول هي x. لا ديريفي ديال هادي غنهودو موان 3 2 x عامل لي x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري موان 3 سير 2 موان z لي تيغال هي x au carré plus y au carré plus z au carré à la puissance moins 3 sur 2 plus او موان هاد موان مع الموان زول هنا غتمشي هاد الجوج مع هاد الجوج عطينا 3 x فوا x هي x au carré عامل لي x au carré plus y au carré plus z au carré moins 3 sur 2 moins z
هي غتعطينا هي موان زين دومي، هي موان زين دومي اللي غتعطينا هادي شناهي؟ هادي سير ان دان، هادي شناهي؟ ان سور ار طروا موان طروا اكس او كاري. غادي نردو هادي تاهي لتحت، غتولي هي ار موديل دو ار، موديل دو ار. غنديرو المقلوب حيت عندنا موان. دونك هادي حنا دابا هادي خدمنا على هادي ديال اكس، دونك حنا خدمنا على اكس، دونك خدمنا على اكس. دونك ايكغيك لا ميم شوز، ايكغيك هادي اكس انا غنديرها بحال هكا، ايكغيك غتخرج لنا ريزلتا 1 سور ار ار بويسونس 3 موان 3 ايكغيك او كاري سور ار. وزاد كذلك لا ميم شوز هي 1 سور ار 3. ملي غنديرو ديريفي كلشي درت انا وحده حيت لا ميم شوز حيت كارتيزيان موان 3 زد او كاري سور ار. دونك غادي نجمعو هادو كاملين هنا، دونك غادي نجمعوهم هنا. عطيني هي 1 على ار على بويسونس 3 موان 3 اكس او كاري سور ار فوالا بليس 1 سور ار 3 موان 3 y au carré sur r بليس 1 sur r 3 موان 3 z au carré sur r. دونك كيبين ليا حنا خصنا نعملو بهذا وبهذا وبهذا. دونك نعملو بهم هي 1 على r اولا نعملو بواحد على r وغادي نجمعو. دونك لا غادي نجمعوهم، هادي غتولي هي 3. دونك هنا 1 زائد 1 هي 3 وغنعملو بواحد على ار عامل ل 3 اكس او كاري بليس موا خرجنا y 3 y او كاري بليس زد 3 زد او كاري. شنو هو هذا؟ دا سي ار او كاري. دونك هذا اتيغال هادي، هذا ار او كاري. دونك عندنا هي 3 نخرجو هكا واحد 3 هنا، عفوا نخرجو ديك 3 باش تبان لنا. لا خرجو 3 باش تبقى اكس او كاري بليس y او كاري بليس زد او كاري وتبقى لنا واحد 3. دونك هنا 3 على بويسونس ار على بويسونس 3 موان 3 ار او كاري على ار. ناخدو ورقة جديدة. دونك حنا وصلنا هنا، يعني دي فيرج ار بويسونس 3 كتساوي 3 على ار او كاري موان 3 ار او كاري على ار. لي تيغال اتيغال عندك هنا سيدي عليك هادي 3. دونك عندك هنا بلاتي نتأكدو من داكشي. دونك هنا بلاتي هنا 5 عفوا 5 على بويسونس 5 على بويسونس 5. دونك هي هنا على بويسونس 5 فوالا. دونك غتعطينا هي 3 ار على بويسونس 3 موان 3 5. عندنا لا ميم يعني لا ميم اساس وهنا طرحوا الاسين 5 موان 3 اللي هي 3 سير 4 اللي تيغالا 0. دونك دي فيرج دو ار بارابور ار 3 كتعطينا 0، عطاتنا سي 0. دونك هي خدم مع بوحدها، هادي تاخد هادي خدمو على هادي الاولى قاد ديريفيها غتعوض لا ميم شوز وتعمل بواحد الار وتحسب وتعطيك هاد النتيجة ان شاء الله. نمشيو نشوفو غوت ديال ار بارابور ار 3 اتيغال غوتور ديال ار 3 اللي هي نابلة فيكتوريال ديال ار على ار 3 et l'étégal هي لا ديريفي بارسيال دو اكس او دو زد عفوا بارابور ار على y. غنديرو واحد القويس هنا باش يبان لنا داكشي حيت هو شويه غيكون طويل. هنا y هنا y بارابور ار بارابور زد فوا لي فيكتور انيتير او اكس بليس لا ديريفي بارابور اكس ار ديال زد موان هنا غتكون زد
سور ار على اكس او ايكغيك بليس اكس سور ار ديال ايكغيك هنا موان هنا ايكغيك سور ار هنا اكس فوا لي فيكتور او زد. فوالا سي تري جونتي تيا مانيفيك بلاتي. دونك غادي ناخدو مثلا غناخدو باش نسهل لنا العمليه لا ديريفي ديال y بارابور كوب ار كوب بارسيال دو زد تيغال لا ديريفي ديال y عامل نمشيو بشويه x او كاري بليس هي ار x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري بويسونس 3 سير 2 ياك 2 زد. دونك لي تيغال هي 3 y z سير ار كوب ار على بويسونس 5. دونك كلشي غيخرج لنا بحال هكا دونك عطينا هي غوط ديال ار على ار على بويسونس كوب هي سي زيرو باسكو لا ديريفي بارسيل دو زد بارابور ار كوب بارابور y موان لا ديريفي ديال y بارابور زد عطينا هي زيرو. دونك غوطو هي زيرو. دونك غنمشيو ل دلتا في نكالكيلو دلتا في. دونك دلتا في كوي تيغال دلتا في هي نابلا au carré في v est égal la dérivée de au carré de v par rapport x au carré plus la dérivée au carré de v par rapport y au carré plus la dérivée au carré de v par rapport à z au carré. delta phi est égal donc هي v اش كتساوي avec v كتساوي 1 على r كان عاطينا في المعطيات. ها هي v est égal 1 sur r. donc la dérivée de au carré de 1 sur r par rapport à x au carré plus la dérivée au carré de 1 sur r par rapport à y au carré plus la dérivée au carré de 1 sur r par rapport à z au carré. Voilà. دونك غنديريفو جوج مرات ديال x وجوج مرات ديال y وجوج مرات ديال z ونجمع. دونك غناخدو وحده هادي. دونك هي لا ديريفي بارابور هي لا ديريفي او كاري ديال x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري. غادي نهودو r موان زان دومي. r راكم عارفين شنو هي. r هو لو موديل ديال ام اللي هو راسين x او كاري بليس y او كاري بليس z او كاري. دونك ملي كنحيدو الراسين كنديرو على بويسونس ان دومي ولا بغينا نطلعو الفوق كنديرو موان زان دومي. فوالا. دونك هادي غنديرو بارابوراش هادي راه بارسيال بارابور اكس. دونك هادي بارابور اكس وغنديريفوها جوج مرات. غادي نديريفوها جوج مرات. نجيبو ديريفي لنا غتعطيك هي جوج اكس غنديريفو هادي وغيهود الاس واحد الموان هنا غيهود واحد الاس وغنديريفيو x au carré plus y au carré plus z au carré موان زان دومي موان زان اللي غتعطينا غتمشي واحد جوج مع جوج بقى هي موان x عامل لي x au carré plus y au carré plus z au carré موان زان دومي غتعطينا هي عندك ناقص واحد على جوج موان زان اللي غطينا هي طروا موان طروا سير دو. دونك كلشي غيعطونا بحال هكا. دونك غنديريفيو بالمره الثانيه ديال المره الاولى غنديريفيو بالمره الثانيه عطينا هي موان مع موان هي بليس طروا سير دو. دونك الا ديريفينا هنا غنديريفو عندنا هنا دو فونكسيون. دونك فونكسيون اف بريم فوا جي بليس اف فوا جي بريم اللي تيغالا موان اكس او كاري بليس y au carré plus z au carré moins 3 2 بليس هاد x بليس x ياك بليس x عامل غنديرو الديريفي ديال هادي هي
moins 3 sur 2 x 2x fois x au carré plus y au carré plus z au carré moins 3 sur 2 moins 1 est égal moins x au carré plus y au carré plus z au carré moins 3 sur 2. دونك كالكيليو هادي غتمشي هاد جوج مع جوج مع الموا تولي موان بليس 3 اكس او كاري عامل لي هادشي الخير بركة اكس او كاري بليس ايكغيك او كاري بليس زد او كاري موان زان 3 موان نديرو 3 هنا عطينا هي موان 5 سور 2. دونك عقلو على هادي واش انا غادي نقادها. دونك عطينا السيدي لك شوش عطانا الديريفي. دونك الديريفي ديال اكس او كاري بليس ايكغيك او كاري بليس زد او كاري موان زان دومي بريم اللي تعطاتنا هي موان اكس او كاري بليس ايكغيك او كاري بليس زد او كاري عامل موان 3 سير 2 بليس 3 اكس او كاري عامل لي اكس او كاري بليس ايكغيك او كاري بليس زد او كاري موان 5 سير 2 اللي غتعطينا اوتوماتيكمون. هادي شناهي؟ هي واحد هادي هي واحد هي موان زان على ار على بويسونس 3 بليس 3 اكس او كاري. هادي شناهي؟ هي ار على بويسونس 5. متفقين معايا ولا متفقينش معايا؟ دونك غادي نجيو نعوضو هنا، غنعوضو دلتا في اتيكال 3 اكس كاري سور ار بويسونس 5 موان زان على ديفيزي بار ار او كاري. هادي الاولى بليس 3 ايكغيك او كاري شي غنعوضوها ايكغيك اكس هنا ار على بويسونس 5 موان سور 3 بليس 3 زد او كاري على ار على بويسونس 5 3. دونك غادي نجمعو هاد الخير البركة. دونك غادي نجمعو تعطينا هي 3 اكس او كاري سور ار على بويسونس 5 موان زد 3 بليس 3 ايكغيك او كاري سور ار بويسونس 5 موان 3 بليس 3 زد او كاري على ار على بويسونس 5 موان سور ار 3 تيكال. دونك عطينا هادي موان هي موان 3 سور ار على بويسونس 3 وغادي نعملو بليس غنعملو بتلاتة سور ار على بويسونس 5 عامل لي اكس او كاري بلي هنا غتكون واحد بليس عفوا ايكغيك او كاري بليس زد او كاري. وهادي شناهي؟ هادي شناهو؟ هي ار على بويسونس 3. دونك غتعطينا زيرو. دونك لا ميم شوز اللي كنا حسبناها فاش ديفيرجون دو ار بار ار ديفيزي بار ار كيوب. دونك هذا دلتا في عطاتنا زيرو. دابا غادي نمشيو نحسبو الكراديون دو في. غراديون دو في لي تيغال هي غراديون 1 سور ار حيت في تيغال 1 سور ار. دونك غراديون دو في est égal à quoi? Est égal à la dérivée partielle de 1 sur r par rapport à x ou x plus la dérivée de 1 sur r par rapport à y ou y plus la dérivée partielle de r par rapport à z ou z. خاصنا نديريفيو. دونك est égal à سيدي عليك est égal à سيدي. دونك غنعملو ب la dérivée de 1 sur r sur r عامل غنديرو la dérivée de r x او x بحال ما درنا والو بليس la dérivée par r او y plus la dérivée de r par rapport à z ou z. دونك اوتوماتيكمون غتعطينا هي كل حسبنا غتعطينا سيدي راك هي موان 1 sur r au carré gradient
دو ار اللي تيغال غراديون دو ار ديجا حنا حاسبينو هي موان سير ار او كاري فوا ار على ار اللي غيعطينا دونك عطينا هي موان ار على ار على بويسونس 3 فوالا هي هادي موان على ار دونك غراديون دو في. دونك هذا اخر عمليه. ان شاء الله نشوفوا بعد قليل غنديروا فيديو حول دوزيام كيسيون وكذلك سيرفاس ايفوليم.